بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا أحمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا حامد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا محمود صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي قاسم صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي عاقب صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي فاتح صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي خاتم صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي عاشر صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي ماح صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي داع صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي سراج صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي رشيد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي منير صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي بشير صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي نذير صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي هاد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حبيب صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مصطفى صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مرتضى صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مجتبى صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مختار صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي ناصر صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي منصور صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حافظ صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي شهيد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي منصور صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي قائم صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حافظ صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي شهيد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي عادل صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حكيم صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي نور من نور الله، نور من نور الله، نور من نور الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حجة صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي برهان صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي أبطحي صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مؤمن صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مطيع صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مذكر صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي باعث صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي أمين صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي مدني صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي عربي صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي هاشمي صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي تهامي صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حجازي صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي نزاري صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي قريشي
قريشي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مدري صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي أمي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي عزيز صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي حريص صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي رؤوف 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 صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي رحيم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يتيم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي غني صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي جواد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي فتاح صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي عالم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي طيب صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي طاهر صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مطهر صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي خطيب صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي فصيح صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي سيد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي منتقى صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي إمام صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي بار صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي شاف صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي متوسط صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي سابق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي متصدق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مهدي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي حق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مبين صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي أول صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي آخر صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي ظاهر صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي باطن صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي رحمة صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي محلل صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي محرم صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي آمر صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي صادق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مصدق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي ناطق صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي صاحب صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مكي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي ناهٍ صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي شكور صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي قريب صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي منيب صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي مبلغ صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي طاسين صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي حميم
الصلاة والسلام عليك يا سيدي حبيب صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي أولاد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.